تروحين للمكان اللي كنتي تقعدين فيه. تسمح لنا استاذ؟ اريد المكان اللي كانت قاعده فيه بالسادس. مع روان قررنا نعيد التاريخ ونرجع بالزمن الى ايامها بالسادس الاعدادي. اجينا الى ثانويتها الصادق الاهليه للبنات في محافظه بابل الحله. انت جبتي المركز الثاني بهاي المدرسه. روان حصلت على معدل 98 السنه السابقه. اكو سر بنجاحك؟ الالتزام بالتحضير اليومي، يعني طالب السادس يدخل فتره المراجعه من دون تراكمات، يوخر التوتر، ماكو داعي يتوتر. في مدرستها وسط الحله استعادينا جزئيات ذكرياتها. هنا اكيد عندك ذكريات؟ اي كنت انا وزميلاتي نقعد هنا نراجع. زين، تعتبرين هذا المكان جيد؟ مكان كلش جيد، يعني بيئة أكاديمية محفزة، وبنفس الوقت الأساتذة كلش يعطونا دعم معنوي. ثم بعدها رحنا لمدخل مدرستها. وانت تمشين هنا بهذا الشارع اكيد مرت عليك فكرة انه ممكن تطلعين معدل؟ هواي مشاعر كانت ببالي من يعني ادخل بهذا الشارع مال مدرستي، مرات مشاعر توتر بسبب امتحان مثلا، ومرات مشاعر حماس لفد محاضرة معينة. يعني التفكير كامل بالمستقبل. اي. روان استثمرت هذا الرجوع وهذا اليوم بالحديث مع اساتذتها ومع طلبة المدرسة. كان عندك طموح ان تطلعين المركز الثاني بالسادس على مستوى المدرسة؟ كان عندي طموح اكبر، بس الحمد لله. اذا هسه اقول لك طالبة من طلاب السادس تروحين تحكي لها كلمة، نصيحتي لكم انه ما تتوترون، لان احنا مرينا بنفس اللي انتم مريتوا به. حاولوا تدخلون فترة المراجعة من دون تراكمات. وبعد أن انتهينا من هذا اليوم، كادر ومؤسسي مدرسة الصادق قرر أن يفاجئ روان ويزورها بكليتها. أنا الآن بكلية الصيدلة، كلية روان. السلام عليكم دكتورة المتميزة روان. تسلمون. وتم تكريم روان بهدايا تقديرية ومالية. وأخيراً روان مثال للطالب المتفوق في بيئة وأساتذة متفوقين.